بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد فنواصل درسنا في هذا التفسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون. فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. قصة نبي الله موسى مع قومه انتهت تلاوة لبزنوب لنا من 103 إلى 171 عندنا عمدت والحمد لله تلاوة أتممنا ونواصل تفسيرا إن شاء الله. قال الله تبارك وتعالى وجاوزنا ببني إسرائيل البحر وجاوزنا أسالفني إلى الله سبحانه وتعالى ببني إسرائيل بيعقوب ذريوت البحر بحر أسالفنا أتشيو قدي سايسمتو أوثنتي 10 أسباط الناتشو 12 سبط سلنبرو موسى عليه السلام كما يأتي أو نكرانه مانقص لا يمتال وفي الشعراء والقصص يمتالنا بحر آيات القصص نمتنا كرتنال كتفسير هنا متاوبلو الله سبحانه وتعالى وحي سياورد اللاتشو متوت 12 بوتا تسنتقو كل قبيلة لها طريق خاص بها من نعم الله سبحانه وتعالى على بني إسرائيل بحر عسالفناچو فأتوا قد أتى متى نبر مقصورو أتى مالت بمعنى جاء قناون بعلا سلار رامدو فأتوا علفوا على قوم بسوش لا يعلفوا يعكفون أم يزوتروا بهن يقيمون على أصنام لهم للنسبهن طاوتات أصناموችን በሚያመልኩ ሰዎች ላይ በኑ እስራኤሎች አለፉ አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala። እንግዲህ እነዚህን ሰዎችም ይጠሯቸዋል እነማን ናቸው? القرآن لم يسميهم ስለዚህ يكفينا يسعنا ما في القرآن። እንግዲህ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያንን ሁሉ ابتلاء ካሁን በኋላ እንግዲህ بين موسى وبين فرعون وملئه على قصة القاهن بين موسى وبني إسرائيل يقبانو قصة موسى راساتشو زروج قال لذي بحرون عسالفناتشو سابقا أو أصنام أوثان بمي عملكو سوچ لا يعلفو قالوا بنو إسرائيل قالوا يا موسى أنت موسى هوي اجعل لنا إلها لنيا من نعملكو نجر أرجلن دنجلن نو كما لهم آلهة لن نرزق سوج آلهة إن دالله تشوفلو بيوم يتاو لنيام السناينت آلهة ويم إله أرجلن بلو موسى نشرع الله تشو تيقو قال موسى عليه السلام من على تشو إنكم قوم تجهلون እናንተኮ ማህይማኖች ናችሁ ምንም ማታውቁ ደንቆሮች ናችሁ አሏቸው ወይስተحقون اكثر منات ان هؤلاء النزه ሰዎች متبر ما هم فيه الناس ያሉበት ነገር ይሄ ዕቁፍ የሚያረጉበት የጠፋ ነው متبر مهلك وباطل ما كانوا يعملون ስራቸውም باطل ብልሹ የታበሰ ነው بمالت موسى عليه السلام لبنو إسرائيل يهننالو قال أهنم موسى عليه السلام منالو أغير الله أبغيكم إلها لمهنوك الله ليلة معبود يفلق الله شهال لهن الفلق الله شهم نو الاستفهام للإنكار وهو فضلكم على العالمين على عالمين زمانكم በግዚያችሁ ካሉ ማህበረሰቦች በአጠቃላይ ያበለጣችሁ ጌታ እሱ ሆኖ ይያለ ጥላቶቻችሁን አስመቶ እናንተን ነፃ አውጥቷችሁ ከሱ ሌላ
አምልኮ የሚገባው አለ ወይ ልፈልግላችሁ ዘንዳ የለም እነዛን ውለታ የዋለላችሁን ጌታ ብቻና ብቻ አምልኩ በማለት ሙሳ ምክራቸውን ለበኑ እስራኤል ለገሱ ወኢዝ አንጀይናኩም ነፃ ያወጣናችሁን ማስተዋውሱ ይላል አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ ሚን አሊ ፊርዓውና ከፊርዓውንና ከፊርዓውን ግብረ አበሮች ቤተሰቦች የሱሙነኩም የሚያቀምሷችሁ ሲሆኑ ሱአል ዐዛቢ የቅጣትን መጥፎውን ሲፈስረው يقتلون أبناءكم ወንድ ልጆቻችሁን በመግደል ويستحيون نساءكم ሴቶቻችሁን ደግሞ በማስቀረት ከዚህ ነፃ አውጥተናችኋል ይሄንን አስታውሱና استقامنا طاعة አድርጉኛ وفي ذلكم በዛችሁ بلاء من ربكم ከጌታችሁ የሆነ ጸጋ አለበት في ذلكم ወደ አንጀይናኩም ወደ ነጃቱ ከመለስ ነው እንግዲህ በላ እንባለው ለኸይርም ለዛኛውም ስለሚሆን ነፃ በማውጣታችን እናንተንኛ በላኡን ማለት ጸጋ አለበት من ربكم ከጌታችሁ የሆነ عظيم የላቀ የሆነ ኒዕማ አለ ብሎ አላሁ ሱብሓነሁ ወተዓላ ተናገረ ስለዚህ ይሄን የዋለላችሁን ጌታ በብቸኝነት አምልኩ وفي ذلكم الى صوم العذاب ከሆነ በዛችሁ እነሱ እናንተን አስዋዕ العذاب በማቅጣታቸው በላኡን ሙከራ አለ من ربكم ከጌታችሁ የሆነ ሙከራ عظيم ከባድ የሆነ ሙከራ ነው ይሄ امتحان ከዛ እንግዲህ አውጥቻችኋለሁ ያንን ጸጋ اذكروا ማለት የኢዝ ዓሚል እንግዲህ اذكروا ነው ዚክሩ የሚሆነው بالقلب والجوارح والاركان واللسان ያንን የዋለላችሁን ውለታ በብቸኝነት ማምለክ ነው እንጂ ያለባችሁ اجعل لنا إلها كما لهم آلهة እንደትላላችሁ እንግዲህ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ብዙ ካስተሰቃዩ በኋላ ኡዚና من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون ያን ሁሉ ቀስሷል ከዛ ከሚፈሩት ሁሉ ነፃ አላህ አውጥቷቸው ይሁድ እኮ ገዳሩ ሙሳን ምን አሉ ቁሳው ያካል አርግልና ኢላህ ምን ገዛው እንግዲህ ባዕዱል ሙፈሲሪን ዒጅል ነበር የሚገዙት ከዛ የተነሳ ነው ያ ሳሚሪ እዛ ዒጅሉ ላይ ወደፊትም እንደሚመጣው ቂሳው እዛ ይቶነው ከነዛ ሰዎች እና ስለዚህ ያጀባ በኑ እስራኤል الاتفاقيات معهم مسلمون الآن كو بحول فلسطين أو بسبب فلسطين كبروا جمروا من 70 80 90 قريب 100 سنة اتفاقية يالوا بياقم نعهد يلاكم لا مع ربه ولا مع الخلق قتل على الله سبحانه وتعالى ووعدنا موسى رقا قبانه إلى 30 ليلة 30 ليلة وأتممناها ب10 نزان 30 ب10 مولانات إلى بتفسير البقرة لا يسالفنا في البقرة ذكر إجمالا وفي هذه السورة ذكر مفصلا بدي 30 كان ليلة مالت بأيامها نو 30 ليلة قال قبانو بدي توراة لمسد 30 كان قال تقباتشو ملسن دقمو 10 ጨመርንና فتم ميقات ربه يجيتاو قطرو مولا 40 ليلة 40 ليلة مولا إلى الله سبحانه وتعالى وقال موسى لأخيه موسى لوندماچو لهارون بدلنا عطف بيان እንግዲህ ዓለሚያና ዑጅማ ስላለው መጅሩር ነው አሁን ሃሩን መንሱብ እንዳይመስል አኺ ለሚለው ለመጅሩሪ ላ بدل ويعطف البيان ሃሩን ለሚባለው ወንድማቸው ሙሳ ምን አሉ اخلفني في قومي ባረዶቼ በበኑ እስራኤል ውስጥ ተካኝኔ ብለው ኢላ ሚቃት ረቢህ ሲሄዱ ሙሳ ሃሩንን ኸሊፋ አድርገው ሄዱ واصلح
አብጃ ሳምር አስተካክ እኔ እንደምሰራው የኔን እንግዲህ አሰራር አይተሃል ልክ እኔ እንደማረገው ያረክ እጀስ ከመመጣ ድረስ ኸሊፋ ሁነኝ አሉና ወንድማቸውን ተኩ ولا تتبع سبيل المفسدين ያበላሽ ሰዎችን መንገድ አትከተል በማለት ወሲያ ብለው ሙሳ አለይሂ ሰላም الى ميقات ربه هدوا ولما جاء موسى يمتو جزء لميقاتنا لنيا كتروا إلى الله سبحانه وتعالى وكلمه ربه ጌታቸው ያናገራቸው ጊዜ እንግዲህ አላህን ከላም የሰሙ ጊዜ بلا واسطة اشتاق إلى الله سبحانه وتعالى فنزعت نفسه لرؤية الله جل وعلا قال موسى منالو ربي يا ربي أنت جيتاي هوي أريني أنظر إليك أسايي أنت اللي بلو سأل ربه سبحانه وتعالى النظر إليك يقول كلام سيسمو اشتياق درقوا لرؤيانا فقد اللي ليه بلو كالله رؤيا لمنو قال لن تراني الله سبحانه وتعالى من علاته عطاين في هذه الدنيا ريحت شلمنا نعم يا شباب لدول الموت وابن للخراب فكلكم تصير إلى التراب إلى يتخلقنا في هذه الدنيا لما موت الله سفترا أفتاتروا السن مايت اندنشل أرقوا أيدن ضعفاء أرقونا يفتر ስለዚህ አታየኝም አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አልታይም አይደለም ቆያል እንግዲህ ነገሩ እስከ መጨረሻው የሚከለከል ሙስተሂል ቢሆን ምንድን ነበር አመልሱ ላይ ትንሽ ጠንከር ነበር የሚሆነው አለወነም ኑህ ላይ እኮ ያን ልጃቸውን ነፃ እንዲወጣ ሲለምኑ ከማየቱ ቢሁድ ምንድነው ያላችሁ እኒ አዒዱከ ምንድነው ላ ተስአልኒ ማ ለይሰ ለከ ቢሂ ዒልም እኒ አዒዱከ አን ተኩነ من الجاهلين كبد على ملس ነው እዚህ ላይ ግን ለን ተራኒ አላቸው አታየኝ እዚህ ዱንያ ላይ አቅምህ አይደለም ይሄን ማለት አኺራ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አይታይም ማለት ናያስ ምክንያቱም እዛ ላይ ያለችው ሐያ هي الحقيقيه አላህ ሙእሚኖችን ሐይ ወይም አህያ ሲያደርጋቸው እንዳይሞቱ ነው ሐይ የሚያደርጋቸው ስለዚህ እሱን የማየት ችሎታ ባለ መልኩ ስለሆነ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ሐይ የሚያደርጋቸው እዛ ላይ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala في آيات كثيرة وفي أحاديث متوافرة እንደሰበተው ከነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም አኺራ ላይ ይታያል ሙእሚኖች ጌታቸውን ያያሉ እንደውም ከሱ በላይ ጸጋ አልተሰጡም ይላሉ ነቢያችን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ስለዚህ አታየኝም አላቸው ولكن انظر ነገር ግን ተመልከተ አለ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala إلى الجبل ወደ ተራራው ወደ ጎራው ተመልከት فإن استقر مكانه يا ترارا زالبت ከተርጋጋ ምንም ነገር ካላጋጠመው فسوف تراني አንተም ሳታየኝ አትቀርም አለና አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ለሙሳ ይሄንን መልስ ሰጣቸው فلما تجلى رب موسى يا موسى ጌታ تجلي قلت وانا قزير الجبل لا ترارو جعله دكا يا قراءة المدي أصلا وتنوينا مصدر فعل دكك وفعل سلزي مقصود به اسم المفعول مدكوكا من أرقه أشوا أدرقه تجلي سيارة جنجري للجبل جبل مقاومة الشالم በብዙ ይፈስራሉ المهم ደክ ማለት እንግዲህ رملا ناعما وترابا ناعما እንደዛ አደረገው وخر موسى صعقا موسى እንግዲህ مغشيا عليه ራሳቸውን ስተው ወደቁ خرور ማለት من علو الى
ሱፍሊን መውደቅ ያንን እይታ ሲያዩ ዲተጀልኮ ለሙሳ አላደረገላቸውም የተራራውን ሁኔታ ሲያዩ ሙሳ መግሽየን عليه እንት ይላሉ ባሁኑ አባባል እንደዛ ሆነው ወደቁ فلما افاق ያንሰራሩ ጊዜ ሙሳ قال እንዲህ አሉ سبحانك تنزيها لك عما لا يليق بجلالك وعظمتك وكبريائك ጥራቻ ይገባህ አጠራሃለሁ ከማይገባህ ነገር ቱብቱ ኢለይክ ወዳንተ ተመልሻለሁ ማይገባኝን ነገር ከመጠየቅ እንግዲህ መቃሙ ይሄን ያስፈርዳልና ነው አለዛ ከሁሉም ነገር ወንጀል ወዳንተ ተመልሻለሁ ወአና አወሉል ሙእሚኒን እኔ ካማኞች የመጀመሪያው ነኝ لأن أول المسلمين أسلفنا في أواخر الأنعام يهم من الزاونو إما من أهل زمانه مالتنا وي مسارعة إلى الإيمان بالله أنه يتفلقبات إنجي إما جمرانين إما كاكلنيا إما جرشانين مالت هيدا لم يتفلقبات فمالت يموسان قصة الله سبحانه وتعالى ينقرنا قال الله سبحانه وتعالى من على يا موسى አንተ ሙሳ ሆይ እንግዲህ ዓለማየኔን ዓለማየት ምናምን ሌላው እንዳያስገባቸው እንግዲህ ምን ያረጋቸው ነው ሲያጽናናቸው እኒ ስጠፈይቱከ على الناس እኔ በሰዎች ላይ መርጬሃለሁ ስጠፋሁ አይት እንግዲህ አስሉሃ ነው اختاره وفضله برسالاتي በመላእክቶቼ መርጬሃለሁ ወቢከላሚ በንግግር የምንን በማነጋገር እንግዲህ ሪሳላት ላይ የሚሻረኳቸው አሉ ሙሳን አለይሂ ሰላም جميع الرسل يشاركونه اما الصفه الثانيه وبكلامي بلا واسطه في هذه الارض يا شباب لم يكلم الله سبحانه وتعالى احدا الا موسى عليه السلام ስለዚህ ሙሳ ምን ይባላል كليم الله كليم الرحمن ይባላሉ ነብያችንን ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ያናገራቸው አላህ እንግዲህ في العالمين العلوي ነው እሳቸውን እኮ አናግሯቸዋል ላኪን የት አይደለም እየተባለ እዛ አይደለም እዛኛው ላይኛው ዓለም فخذ ما آتيتك يستهون يستقبل وكن من الشاكرين كم يمسجنوت هون بمالك الله سبحانه وتعالى كلمه موسى አናገራቸው وكتبنا له لموسى صافنለት ይላል الله سبحانه وتعالى في الالواح በሰሌዳዎች ውስጥ ጻፍንለት من كل شيء ከሁሉም ነገር እንግዲህ የሚያስፈልጋቸው እነሱን የሚያስፈልጋቸው የሆነ ነገር من الشرائع التي يحتاجون اليها ሁሉንም ጻፍንለት موعظة مفعول كتبنا ግሳጤዎችን ጻፍንለት وتفصيلا ዝርዝርንም لكل شيء ሁሉ ነገር يحتاجون اليه የሚፈልጉትን ነገር የሚዘረዝር እነዛ አልዋሖች ላይ ጽፈን ሰጠነው ተውራት فخذها يازالنا بقوة بهاي بجد واجتهاد وأمر قومك أرداوتشهن بنو إسرائيل وتشنزز يأخذوا بأحسنها بووا بطروا انديزو سأريكم دار الفاسقين يا مسنيوچن كنيطوا يوطو ማህበረሰቦችን አገር አሳያችኋለሁ وهم فرعون وملئه ስለዚህ አይዋት فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا እንግዲህ እንደዛ ያመጹ ሰዎች አላህ Subhanahu Wa Ta'ala أوحش منهم ديارهم አጥፍቶ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እንግዲህ سأريكم ነው ቂራአችን سأريثكم የሚቀሩ አሉ ይባላል በያኢቱ ቦታ ማን አርገው ሳአርገው وتنسب هذه القراءة إلى حبر الأمة ابن عباس إن صحت منه ስለዚህ አሳያችኋለሁ ታያላችሁና ማሳየቱ ደግሞ ፋይዳው ምንድነው شباب للاتعاء የጠፉ ሰዎች በምን ምክንያት እንደጠፉ አስተንተነን የነሱን ፈለግ እንድንርቅ
سأصرف سالملس الكرم إلى الله سبحانه وتعالى عن آياتي كني تأمراتوج ويمتني عنكسوج ሁለቱንም ያካትታል አያ الذين أصرف مفعول النزان መልሳለሁ يتكبرون في الأرض በመሬት ላይ የሚኮሩት بغير الحق ያለ አግባብ لبيان الواقع ነው እንግዲህ ما في تكبر بالحق ያለ حق የሚኮሩ አካሎችን በኔ بالآيات الأفقية وبآيات القرآن እንዳይመሩ አረጋቸዋለሁ تفسير واحد ይሄ ነው መሽሁሩ ብዙ ሙፈሲሮችም የሚፈስሩት አንዳንዶቹ ሰአስሪፉ عن آياتي ማለት የኔን አያቶች ማበላሸት አይችሉም ከተአምሮችም ከአንቀጾችም እከለክላቸዋለሁ የኔን አንቀጾች ምን ማድረግ አይችሉም ብለው ይፈሰራሉ ማበላሸት አይችሉም وهذا ايضا معنى صحيح تعارض ስለሌለው نجري الآية على المعنيين وإن يروا بآيو إلى الله سبحانه وتعالى كل آية تعمر وإن دقموا عن كسوة هلو بآيو لا يؤمنوا بها آية من باطل مديها الله يملس الباتشون مكناية يتناقرنوا كما جمّر أو زقجوا وجسلالا دلوا يمنم يتعمر ينكس عن كسوة بآيو آية من باطل وإن يروا سبيل الرشد يكناتشان من قد بيايو لا يتخذوه سبيلا من قد أرقوا أيزتهم وإن يروا سبيل الغي يتمت من قد دقم وكايو يتخذوه سبيلا من قد أرقوا يزنا يقابوا بتان ذلك يهيوانو مكناية انقدي كآياتي كتأمري كأنكسي يملسكوا باتشو مكناية بأنهم كذبوا بآياتنا በእኛ ተአምሮችና አንቀጾቻችን ስላስተባበሉና وكانوا عنها غافلين ከሷም የተዘናጉ በመሆናቸው ሳቢያ ነው والذين كذبوا بآياتنا በእኛ አንቀጾችና ተአምሮች ያስተባበሉ ولقاء الآخرة آخران በመገናኘትም ያስተባበሉ حبطت أعمالهم ስራዎቻቸው ታብሰውባቸው ተበላሽተውባቸዋል ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala هل يجزون إلا ما كانوا يعملون ለመሆኑ ሲሰሩ የነበረውን እንጂ ይመነዳሉ ያይመነዱ ስለዚህ ስራቸው ያለ ኢማን ስለነበረ انما حبطت اعمالهم جزاء وفاقا ስለዚህ ስራው እንዳይበላሽበት ስራው አንድ በ10 በ70 በ700 ከዛም በላይ እንዲባዛለት የፈለገ ኢማንን ማስቀደም አለበት አምኖ ሲሰራ ነው ያንን የሚደረግለት እነዚህ የሰሩ ስራ እንኳን ቢኖራቸው ያለ እምነት ስለሆነ ስራዎቻቸውን ያበላሸንባቸው ጀዛአን ወፋቃ ነው በማለት አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ይነግረናል እንግዲህ ያ ሸባብ ቁርአን ያለውን ፈስረን ሼክ የፈሰሩትን ምን ፈስራለን كتبنا له في الالواح لا የሚያመጡት ብዙ ዝባንዚዎች አሉ ስንት ናቸው ለውሖቹ ቁጥራቸውን እኮ ያመጣሉ ይሄን ያህል ናቸው من قال هذا طيب እንግዲህ 3 ቁጥር የሚያመጡ አሉ 7 10 2 دليل ሲባል ግን የለም طيب አስላቸው ራሱ ከምንድናቸው እነዛ አልዋሖች አላሁ አዕለም አስላቸውንም እኮ ከምን እንደሆኑ ምን ይላሉ ይያልን طيب ስለዚህ نعود الى تفسير الشيخ رحمه الله زماناችን ማጭር ስለሆነ طيب قوله وجاوزنا ببني إسرائيل البحر بعدما أنجاهم الله من عدوهم فرعون وقومه من عدوهم قالوا انقدي بدل عطف البيان بنو إسرائيل وجه لقيادة موسى عليه السلام كتلاتوچاچو كفرعوننا كفرعون አረዶች ነፃ ካወጣቸው በኋላ واهلكهم الله فرعونንና የፍርዓውንን ቀውሞች አላህ ካጠፋቸው በኋላ وبنو اسرائيل ينظرون ያዩኮል ባይናቸው ያዩ እንግዲህ ወደ ኋላ ሲያዩ ምን ዛቂሶት ይመጣልናል ወደፊት ሹዓራ ላይ እና ለሙትረኩን አሉ ወደፊት ይሄው ባህሩ አለ ከኋላ فرعون وقومه አሉ አለቀልን
كلا موسى منال إن معي ربي سيهدين قد في الضنك والضنك أو الضنك أنبياء بتعم يكين الله رسول الله عليه الصلاة والسلام الناس مكة المالت الناس يارقون ما رقنا شباب تبب بسي واشتد أزمة تنفريجي قد آذن ليلك بالبلج إلى الله شدة معه منال فإن مع العسر يسرا لذاتهم كلا إن أبوالاتهم تقطبوا أتبالوا إن معي ربي سيهدي فأوحينا إلى موسى نضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم إذن متى تبالوا ماتت سماتت تراراو وهم قد سائل كنا يا شباب وهي توقف من دين يجري يسير لكن وقف كالجبال كالطود العظيم تنانم آياتون كرتنا لمثالو سلزي بزاينة ملكون قديها الله سبحانه وتعالى إيايو أيناتشو إياي ساتشو واتو تلاتاتشو سمتو تفتو إيايو ينكارك بوهلا فأتوا أي مروا على قوم يعكفون على أصنام له يعكفون سفسروا أي يقيمون عندها عند الأصنام ويتبركون بها ويعبدونها الزملاء انقدي مستند اللم بلنا لسوچون ميتقفاچو አሉ قبيله من قبائل العرب የሚያመጡ ሙፈሲሮች አሉ እነ ከነዓኒዮች ናቸው ይያሉ እነ ፊሃ ቆመን ጀባሪን ያሏቸው እነሱ ናቸውም ያሉ አሉ مستند የለው طيب فقالوا من جهلهم وسفههم ግዲማ ሃይማንና ሱፋሃ ሞኞች ከመሆናቸው የመነጨ ምን አሉ ለነብይህም ሙሳ بعدما أراهم الله من الآيات ما أراهم يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة أي اشرع لنا أن نتخذ أصناما آلهة دنقق لنا كون أصناما أمالك تارقن اندنس شرند الزهينة الشرع ينوره كما اتخذها هؤلاء فقال لهم موسى إنكم قوم تجهلون وأي جهل أعظم إن ينقذ لا سكت الله تستكاكل الله جوينين نسخايا وأي جهل أعظم من جهل من جهل ربه وخالقه إن ينقذ من جهل ملون ألصافهم سلزق من جهل من جهل ربه وخالقه قدي فتعروننا السنتن كباكابيون كالاوك يبلت جهل من أين جهل يلم من جهل من جهل ربه وخالقه فلازم من جهل مبال يصاف يعني النسخة يازال وأراد أن يسوي به غيره قال ما وقو يتنسى انقديه بالله ليلا ليستكاكل كفلق كاسب سوي أكال يبلت جهل من أين جهل يلم ممن لا يملك نفعا ولا ضرا ولا موتا ولا حياة ولا نشورا ولهذا قال لهم موسى إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون لأن دعاءهم إياها باطل لما قزاتاتشو متراتاتشو النزان أصناموش بلشناو وهي باطلة بنفسها آلهة يدلت هي أسماء سموها هم وآباؤهم ما أنزل الله بها من سلطان فالعمل باطل وغايته باطلة قال أغير الله أبغيكم إلها أي أطلب لكم إلها غير الله المألوه الكامل المألوه هو المعبود إنجليه إلها بمعنى من يفسر لنا تفسير الصحيح إله بمعنى مصدرنا إله لنا إلها وإلهة كلاهما بتاعا بهم بايهون من دنا ولنا مصدرنا لكن مقصود به اسم المفعول إله مالت خالق ويم رازق مالت أيضا مصدر بمعنى اسم الفاعل سايون مصدر بمعنى اسم المفعول وهذا يتفق عليه أهل السنة قاطبة إلها يا شباب بل إلى معناه يفسر من أهل السنة أي جي أسلز تفسير للمتكلمين تفسير باطل شكون نقول له فلسفة مهمة يا شباب من لما أدركنا الربوبية لما أصبر فرعون
ኢንካር እንኳን ቢያረገው እኮ ምንድነው የሚለው وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ያቃልኩ እና አቡ ጀህል እና አቡ ለሃብ ደግሞ በሐቂቃ ምን ያረጉት ምለናል ሩቡብያ ላይ ችግር እኮ የላቸው ነው በልን እና ላትን እና ዑዛን የሚያመልኩት ወሳኢጥ ሹፋዓ እንጂ طيب على كل الاحوال مألوه ማለታቸው ኢላህን እየፈሰሩልን አይ አጥሉቡ ለኩም የኛ እንግዲህ በአንድ ሐምዝ ነው ያረጋው ሁለት ሐምዝ ያረጋል የለም አይ አጥሉቡ ለኩም በሁለት ሐምዝ በእኛም ቢሆን እንግዲህ በተቅዲር ያዳት ምንድልን ነው እቺ አጥሉቡ ያለችው ሐምዘተል ሙዳራዓናት ካልና ሐምዘተል እስቲፋም ምን እናደርጋለን ተቀደር እዛ ያለው ኑስኻ ስላለ አጥሉቡ من حيث اللغة عندتون همز ማድረግ همز አድርጎ አንዷን አሊፍ ይቻላል አጥሉቡ ለኩም ስለዚህ ለእናንተ እኔ ፈልግላችኋለሁ ወይ ኢላህ غير الله المألوه الكامل في ذاته وصفاته وأفعاله وهو فضلكم على العالمين فيقتضي أن تقابلوا فضله يا الله أنت الرفات انقدي مقابلة ما أدرك أنهم يسفرد وتفضيله بالشكر إن أنتن كليلا ما بلتون ليلا مالك ترقلن سايون السن بالشكر والعبادة مقابلة ما أدرك نبر ميفلق وذلك بإفراد الله وحده بإفراده وحده من نسخة الليلة بالعبادة والكفر بما يدعى من دونه كالله ليلة من ملك دقمو بمكات في ركن التوحيد النفي والإثبات سلونا يهنن بما أدرك نبر الشكر كنا أنت مفلق ثم ذكرهم ما امتن الله به عليهم فقال الله سيستوساتهم قد بالنسو لا يوال الله سقا وإذا أنجيناكم من آل فرعون أي من فرعون وآله يسومونكم سوء العذاب أي يوجهون إليكم من العذاب أسوأه እንግዲህ ከቅጣት ወደ እናንተ የሚሰነዝሩት ከቅጣት በጣም አስከፊውንና አሰቃቂ አሳማሚውን وهو أنهم كانوا يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم እንግዲህ እኛ خارج القوس ما ያረጉት يذبحون አሉ لفظ الآية ምንድነው የሚለው ብለናል في الأعراف يقتلون ነው في الأعراف وحدها ሌላ ቦታ ላይ የሚለው በአጠቃላይ ምንድነው ብለናል يذبحون የሚል ነው ዋውም ያለበት ሱራ እንዳለ ተቀሰናል ትናንት አልሙሂም እንግዲህ ተፍሲር ነው የፈለጉት ለንል ነው ቅንፉ ውስጥ ቢያስገቡት ኖሮ እናስተካክለው ነበር አያው የሚለው ምን ስለሆነ ቀጥሉን ስለሆነ ይሄ እንግዲህ የጻፈው መጽሐፊው يذبحون خارج الهلال أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم أي النجاة من عذابهم እንግዲህ اسم الإشارة وإذ أنجيناكم قالوا ودم التاوق مصدر ነው የሚመለሰው ብለው أي النجاة ያሉ እዚህ ላይ በላኡን እንግዲህ ምን ፈስረው ቀድም መጀመሪያ ላይ በላኡ من ربكم عظيم أي نعمة جليلة ومنحة جزيلة ይሄንን ማድረጋችን እንግዲህ ከጌታችሁ የሆነ ጸጋ የላቀ ከፍ ያለ ስጦታ ነው منحة العطية أو وفي ذلك العذاب في ذلكم دقمو يسومونكم سؤال عذاب ودالو لما لسم يكلال اسم الإشارة ودزاليون الصادر منهم لكم بلاء من ربكم عليكم عظيم كباد هنا مكراك بنان تلايلك النسو سلزه انقدي معنيان الآية تشملهما وتشتمل عليهما وتتضمنهما تعارض سلال الله نانن ككبار كتات አውጥተናችሁ የለ እኛን በብቸኝነት አምልኩ ነው فلما ذكرهم موسى ووعظهم ሲያስታውሷቸውና ሲገስጧቸው انتهوا عن ذلك شيء بشيء ዝገር እንግዲህ ያሸባብ ይሁዶች ያቃሉ ታሪክ ይሁዶች እኮ ምንድናቸው ነው ምን المغضوب عليهم هم اليهود والضالون هم النصارى مغضوب عليهم يهونوا يهودوች እንግዲህ عندهم علم وليس عندهم عمل والنصارى عندهم عمل وليس عندهم علم يعبدون على جهل እና ስለሚያውቁ ይሄንን አልይን ይባላል ቂሳውን ጊዜ ብዬ ይሆናል ነብያችሁ እንደሞተ ወዳው
ምን ውስጥ ገባችሁ ብሎ እንግዲህ ሊያነውራቸው ሞከረ من الأجوبة المحمة بلو يا متعلو علي رضي الله عنه ودوى فناسيات إن أنت تلاتاتشون الله أتفتو سنت تأمر أسايتواتشو الله سبحانه وتعالى كبحر واتاتشون كوان قراتشو سايدرككو اجعل لنا إلها كما لهم آلهة اندتالاتشو من ملسالاتشو بشو يعني تأمر عايتو بعيد عين اليقين كوكا هلو من أقر من دينه تبلو عليها شباب يا هلو يالا اجعل لنا إلها كما لهم آلهة طيب المهم مساسي استوسواتشو سيغسطواتشو كزي تقوتبوا قالوا ولما أتم الله نعمته عليهم بالنجاة من عدوهم كعدواتهم نجاب موتا وتمكينهم في الأرض أراد تبارك وتعالى أن يتم نعمته عليهم بإنزال الكتاب الذي فيه الأحكام الشرعية والعقائد المرضية شرعوية هنقدي أحكام فردوش جالوبتنا يتودد منتو جالوبت كتاب بما ورد بالنسو للنسو بمستت نعمة اللي مولا الله شو فلق فوعد موسى 30 ليلة وأتمها ب10 فصارت 40 ليلة سنتون 3 زائد 10 4 جملة منوت الله جملة 30 ذو القعدة كاملا نو 10 دقمو 10 ذي الحجة ناتشو فيما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم ما استوصوا نقر يلي لكن الآثار إنني سفعلوا ليهوني چلال لا يهوني چلال والله أعلم فوعد موسى 30 ليلة وأتمها ب10 فصارت 40 ليلة ليستعد موسى عند الزقاجنا ويتهيأ لوعد الله يعني أرقبت انقتم كنات عندنا ولما الزقاجت نا تهيئهم يعني لله قطر وقال كده ويكون لنزولها موقع كبير لديهم يعني الزقجت انقدي سيدرب لمورد وآيات تورا تلك درجان دينورو وتشوق إلى إنزالها موقع بالو انقدي للتعاطف السواء وده موردو عم دقمو سويت انقدي اندينافقو بقوقوت انديطبقو يهنن الله سبحانه وتعالى وعد سته ولما ذهب موسى إلى ميقات ربه قال لهارون موصيا له على بني إسرائيل من حرصه عليهم وشفقته أي بهم بس نسو لا انقدي بحق لا مسراتاتشو بمسراتاتشو يقواقنا على بني إسرائيل كما زناتشو بتام يتنسى أنبياءكو كالنات أبات يبلت يزنالو لقومهم بلنا كذا يتنسى من قالوا اخلفني في قومي أي كن خليفتي فيهم واعمل فيهم بما كنت أعمل إنين دم رقوا بمادرك خليفة هنا اهتبك أنبلو وصيالو وأصلح أي اتبع طريق الصلاح ولا تتبع سبيل المفسدين وهم الذين يعملون بالمعاصي ولما جاء موسى لميقاتنا الذي وقتناه له لإنزال الكتاب أكتروا درسوا قزي متى قزين وكلمه ربه بما كلمه من وحيه وأمره ونهيه تشوق إلى رؤية الله ودماية انقدي نافقوا ونزعت نفسه لذلك اشتاقتنا ونزعته حبا لربه ومودة لرؤيته مفعول من أجل انقدي قيتاتشون كمودداتشو لمودداتشو أجل رؤيا يا الله ماية لمودداتشو أجل نافقوا فقال ربي أرني أنظر إليك فقال الله لن تراني شلن كونغدي بزوج زبلنا أنا شباب النزعة الاعتزالية اللبت أكل كالزمخشري أو الزنخشري زلا يميلو بزوع اللوس الذي يسن عبابال يسن تفسير ما قرأتم ما أسفل الله قال على كل الأحوال لن سن عرباتكم من لا لن يا شباب ها نافيانات من العمل دقمو من الله نصب الله نصب نفي ودقمو تنفي المستقبل مضارعنكو تخلصه للاستقبال بعد أن كان محتملا للحال والاستقبال
ከዚህ ወዳ ማዕና የላትም ለን ነፊን አታአክድም አታአብድም واضح يا شباب ለን ምን የላትም ይያልን ነው ተአቢድም ነፊ የላት ተአኪድም የላት ስለዚህ እንኳን አይደለም እንዲሁ ጥላቅ ተደርጎ እንኳን نعم በአበደን እንኳን ተአክዳ ተአቢድና ተመራም እኮ ነው የሚሉት አህሉ ሱና ወልጀማዓ شباب ምክንያቱም አላህ ولا يتمنوا ولن يتمنوا ابدا من الايه قرتنا في البقره لكن ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك ابدا تبلو እንኳን ራሱ ምን አታረግም ነው እየተባለ ያለው يا شباب على كل الاحوال ذلي للتراني مالت في هذه الدنيا مالتنا يا قدم ያልነው ሰውዬ ደግሞ ምን ታረጋለች ይላል تأبيد تمرالج لذاكونه ومر النفي بلا مؤبدا فقوله اردد وسواه فاعبدا إلى ابن مالك ليس في الخلاصة وإنما في الشافية في أصلي كافية من تبالك والجاج والكاف أحصى من الكافية الخلاصة إلى اللوكوشن خلاصة أنت تجرسوا أحصى من الكافية الخلاصة كما اقتضى غنى بلا خصاصة سلسل زالي ومر النفي بلا مؤبدا فقوله من أرقاله اردد وسوى قوله وغير قوله مالت فاعبدا عبراتانه لن تأبيد النفي عتكم من ملون عبابات لسو معضدنا عاضدهن طنشاهن تنكرنجي ينزين سوچ عبابا الاعتزال ያለው ሰው ነው ይሄን የሚለው ዝላይ ብዙ የሚባል ነገር እንግዲህ ስላለ ነው خلاصው አሁን ያልነው ነው ለን ተራኒ አላቸው አይ لن تقدر الآن على رؤيتي فإن الله تبارك وتعالى أنشأ الخلق في هذه الدار دنيا لا ينقدي ياسقنيا يفتراتشو على نشأة لا يقدرون بها ولا يثبتون لرؤية الله أخلالك سي خلقا في هذه الدار انقدي سلمات بما انشلبت ملكنا ثبات بما نارقبت ملكو سلفترن زيت دنيا لا عتايني وليس في هذا دليل على أنهم لا يرونه في الجنة فإنه قد دلت النصوص القرآنية والأحاديث النبوية على أن أهل الجنة يرون ربهم تبارك وتعالى ويتمتعون بالنظر إلى وجهه الكريم وأنه يثبتهم وأنه ينشئهم نشأة كاملة يقدرون معها على رؤية الله تعالى في الجنة نقول يا الله سينداد استملساتشو زالي نشأة الله لما يتبمج أي موت مكموتي أهل الجنة أي تامموا أي موتوا أي رجوا أي امتخاط إلا عرق إلا تعابوا هلو جنة يقباسوا يا شباب تعابوا من أرقونهم يقبوا إلا كبل ولتنا الله نسأل الله أن يجعلنا من أهل الجنة سلزي بزاينة ملكو سلمي دق ماتشو الزاسي فتراتشو الزالاي أهل الجنة جيتاتشون يا يالو طيب ولهذا رتب الله الرؤية في هذه الآية على ثبوت الجبل بزالاي رتبوتان فقال مقنعا لموسى في عدم إجابته للرؤية دي اقتناع عندي يا رجسيون من على ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه إذا تجلى الله له فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل الأصم الغليظ دي جبل يا جبل أصم غليظ لا እንግዲህ እንትና ያወሩት ብዙ አሳሮች عجائب ይሆናሉ للتفكر والتدبر ማንበብ ይቻላል ابن جرير شيخ المفسرين متت በጣም غرائب የሆነ አثر አለ حول هذه القصة طيب قلبه ላይ ምን ተለተለበት ምን የሚል ተስዲቅ ብቻ ጀዝመን የሚያረግ ከሆነ ምን ያርገብ ያለው ያጀባ እሱ አይሆንም አለዛ የጻፏቸው አثاሮች አሉ እንግዲህ አصም ማለት ደንቆሮ ምንም የሌለው መንፈስ غليظ ነው ተራራ እንግዲህ حجار متراكمه እንደዛ የሆነ ቋጢኝ ለሱ እንግዲህ ተጀሊ ሲያረግ جعله دكا زላይ እንግዲህኛ በዘነው ምን ቀራው ብለናል እዛ
فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء أواخر الكاف دقمو بدكاء بلن قرالن يعني قراءة ذهن نقروا علو يبالال وليست قراءتنا تلك أي إن هذا مثل الرمل انزعاجا من رؤية الله وعدم ثبوت الله كده انزعاج استقرار مارك مرقاقات سايشل كرتو اندي لاما عشواهنو من هنا تبتاتنا نقاقوتا غار في الأرض ملو معلو ليلوتين تفاصيلوتين ورال وخر موسى حين رأى ما رأى صاعقا فتبين له حينئذ أنه إذا لم يثبت الجبل لرؤية الله فموسى أولى ألا يثبت لذلك واستغفر ربه لما صدر منه من السؤال الذي لم يوافق موضعه እንግዲህ ከሳቸው የተገኘ አለ ያ የተገኘው ሲፈስሩት سؤال النظر سؤال ደግሞ ቦታን ያላገኘ ያለ ቦታው የሆነ ጥያቄ ስለጠየቁ استغفار ያደረጉት ለዛ ነው وقال سبحانك أي تنزيها لك وتعظيما عما لا يليق بجلالك تبت إليك من جميع الذنوب وسوء العدب معك وأنا أول المؤمنين أي جدد عليه الصلاة والسلام إيمانه بما كمل الله له مما كان يجهله قبل ذلك بدي علم بجمر قتل إيمانه جمران يأننا درق موسى عليه السلام فلما منعه الله من رؤيته بعدما كان متشوقا إليها موسى انقدي إلى رؤية الله بتام قواقتو يال رؤيا ونسكلك لاتشو أعطاه خيرا كثيرا فقال يا موسى إني اصطفيتك على الناس أي اخترتك واجتبيتك وفضلتك وخصصتك بفضائل عظيمة ومناقب جليلة دي خصة كثلاثي يقرأتنا خصصتك مثالا لكن ودفت ممتاو من الثلاثي مهنون يا برتا نا كسوچ لاي بلاي እንግዲህ በጣም የላቁ በሆኑ ፈዳኢሎችና ጀሊላ በሆኑ መናቂብ ደረጃዎች ለየት አርጌ አብልቻለሁ برسالات التي لا أجعلها ولا أخص بها إلا أفضل الخلق وبكلامي إياك እንግዲህ መስደሩ ወይስም المصدر ወደ ፋይሉ ነው የተጠጋው ማለታቸው ነው በተዛዋሪ السعدي إياكን ማምጣታቸው كلامي ያለው ወደ ምኑ ተጠግቶ ነው ይያሉ والاسم مصدر عمل قبله ابن مالك ስለዚህ በማናገሬ ስንል ከመስደሩን ወደ ስንቶ ወደ ምኑ አስጠጋ ነው ወደ ፋይል በማናገርህ ብንል ደግሞ ወደ መፍዑሉ አንተኔን በማናገር على كل الاحوال ወደ ምኑ ነው የተጠጋው እየተባለ ነው ወደ ፋይል وبكلامي إياك من غير واسطة وهذه فضيلة اختص بها موسى الكليم وعرف بها من بين إخوانه من المرسلين فخذ ما آتيتك من النعم وخذ ما آتيتك من الأمر والنهي بانشراح صدر وتلقه بالقبول والانقياد وكن من الشاكرين لله على ما خصك وفضلك إنه على ما خصك قدم نقولي وخصصتك يعني زلي يا رباعي ويمزيد بهن على ما خصصك نبر مهنا على ما خصك وفضلك سلالة وخصصتك بلن كثلاثي كرال بن ضعفهم غلط عيبال وكتبنا له في الألواح من كل شيء يحتاج إليه العباد عمو المخصوص نو يالو بتزاور موعظة ترغب النفوس في أفعال الخير وترهبهم من أفعال الشر ياتي موعظة مالت انجدي سواتشين نفوس قلوبواتشين خير بمسرات متقفافة شر كمسرات دقمو متاسفرة موعظة صافن الله وتفصيلا لكل شيء من الأحكام الشرعية والعقائد والأخلاق والآداب فخذها بقوة أي بجد واجتهاد على إقامتها وأمر قومك يأخذوا بأحسنها وهي الأوامر الواجبة والمستحبة فإنها أحسنها وفي هذا دليل على أن أوامر الله في كل شريعة
كاملة عادلة حسنة فمن يوم شريعة قديه الله أوامر ملوچنا فتهاوي ووچ እንደሆኑ ከአያው እንረዳለን سأريكم دار الفاسقين بعدما أهلكهم الله وأبقى ديارهم عبرة بعدهم يعتبر بها المؤمنون الموفقون المتواضعون دي أساياچዋለሁ بعين التدبر والتفكر والاعتبار ما يتعلباچو የጥላቶቻችሁን አገሮች وأما غيرهم فقال عنهم سأصرف عن آياتي أي عن الاعتبار في الآيات الأفقية والنفسية والفهم لآيات الكتاب بدايات تأمر አንቀጽም ብለን ልንፈስር እንችላለን ሁሉንም ታካትታለ ይሄ የሚያዩት الآيات الكونية ምንም የሚጠቅማቸው ነገር የለም الآيات الشرعية የሚጠቅማቸው ነገር የለም الله سبحانه وتعالى فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم مجمريا الناس تتلتمموا الله انغدي جزاء وفاقا يهن ادرج الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق أي يتكبرون على عباد الله وعلى الحق وعلى من جاء به على من جاء بالحق وهم الرسل فمن كان بهذه الصفة بزباره هنا حرمه الله خيرا كثيرا أي منعه بزو خيروችን الله يكلكلوا وخذله يورد يسافروا ولم يفقه من آيات الله ما ينتفع به الله ተአምሮችም ሆነ አንቀጾች እንግዲህ የሚጠቀምበት ፍቅህ አይኖረውም ما تقوم به عليه الحجان من ያረጋሉ ብለን እሱ ይኖረዋል بل ربما انقلبت عليه الحقائق واستحسن القبيح وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها لإعراضهم واعتراضهم ومحادتهم لله ورسوله صلى الله عليه وسلم እንግዲህ ኢዕራድ ጀርባ ሰጥተው ስለሚዞሩ اعتراض ስለሚያረጉ على الآيات وكذلك اللهم رسولهم عليه الصلاة والسلام ስለሚያምፁ وإن يروا سبيل الرشد أي الهدى والاستقامة وهو الصراط الموصل إلى الله وإلى دار كرامته لا يتخذوه سبيلا أي لا يسلكوه ولا يرغبوا فيه أي ودثم وإن يروا سبيل الغي أي الغواية الموصلة لصاحبه إلى دار الشقاء يتخذوه سبيلا والسبب في انحرافهم هذا الانحراف زي درجة درس لمتمم قدي زي درجة يدرسوا لمتمم مكناياتهم مندنه ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين فردهم لآيات الله وغفلتهم عما يراد بها واحتقارهم لها هو الذي أوجب لهم من سلوك طريق الغي وترك طريق الرشد ما أوجب يعني كما رجل يا سبت الله يهنا وقوله الذين كذبوا بآياتنا العظيمة الدالة على صحة ما أرسلنا به رسلنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم لأنها على غير أساس سراوچاچو يتابسوا يتبلاشوباچو ያለ መሰረት ስለተሰሩ وقد فقد شرطها وهو الإيمان بآيات الله والتصديق بجزائه هل يجزون في بطلان أعمالهم وحصول ضد مقصودهم إلا ما كانوا يعملون فإن أعمال من لا يؤمن باليوم الآخر لا يرجو فيها ثوابا وليس لها غاية تنتهي إليه فلذلك محلت وبطلت የተበላሸችውና የጠፋችው ለዚህ ነው እና ስለዚህ ኢማናችንን اولا وقبل كل شيء علينا ان نعض على ايماننا توحيد የሚባለው ነገር ያ شباب ወለም ዘለም የለም ስንጥብቅ አርገን ይዘን مع التوحيد ትንሽ ስራ እንኳን ብንሰራ በእخلاص በምን ስለሚሰራ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ይቀበለዋል ያራባዋል ያባዛልና እሱ ወንፊት ከሆነ ሚሰሩ ስራዎች ሁሉ هباء منثورا يሆኑብናል ነው በሰማነው ምን ተጠቀም الله ያርገን نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى اعلم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد